السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى ان شاء الله يوصلكم هذا الفيديو هذا وانتم بصحة جيدة يا ربي الحبيب. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. وهنا البنات جيت نشارك معكم طريقتي في تحضير الحريشات ديال الدار، حريشات ديال الزرع كيجيو فتيين ما تشبعوش منهم. جوج طريقات. الطريقة الاولى هي الحرشه بالحلبه الخضراء، كتجي بنينه بزاف ما تشبعوش منها. والطريقة الثانية هي الحرشه العادية. غادي ندوزو الطريقة ديال التحضير ونبقاو مع الفيديو. هنايا كما كتشوفوا معايا خديت 800 غرام تقريبا ديال السميده ديال الزرع، ودرت فيها نص كاس ديال الزيت. هنايا عندي الحلبة اللي طحنتها. هنايا غادي ناخذ واحد شوية للتالي باش غادي نقرص الحريشات ديالي. هنايا كنقسمها في النص. هنايا كما قلت لكم انا راني خديت نص كاس ديال الزيت مع 800 غرام ديال السميده والمليحه بطبيعة الحال، واحد المعلقة صغيرة وواحد شوية ديال العسل، راس معلقه صغيرة ديال العسل باش كتعطينا واحد اللوين زوين. هنايا داك الحلبة انا طحنتها وبها خوضت هاد الحريشات ديالي. صافي هنايا غادي نخليها ترتاح، وهذه عاوتاني غادي نكب عليها الماء الحرشه العادية وغادي نخليها ترتاح واحد 2 دقائق تقريبا. وكنرد المقيله ديالي كنغسلها وكنردها تسخن واحد شوية وغادا ندوز نقرص فيها. هنا دهنت المقله ديالي بالزيت وكنرشها بشوية ديال السميده اللي نقصت، وكنكور الكويرات ديال الحريشه الشكل اللي بغيتو. انا هنايا كناكل الحرشه بالحلبه كتعجبني وراجلي ما كياكلهاش. صافي انا قسمتها على جوج، درت الحرشه عادية ديال الزرع بوحدها، وهنايا قسمتها درت الحرشه بالحلبه الخضراء. هنا كما كتشوفوا معايا كرصتهم غير صغيورين وغادي نديرهم فوق المقيله ديالي، وكنرش عليهم واحد شوية ديال السميده من فوقها وكندهنهم بسميده من تحت باش ما كيلصقوش ليا. صافي كنردهم فوق النار اللي كتكون مجهده في الاول، ومن بعد كتولي متوسطه شوية باش ما كيتخرقوش، كيطيبوا على خاطرهم. هي ما خصهاش تكون العافية مجهده وفي نفس الوقت ما خصهاش تكون العافية ناقصه. هذا هو الشكل ديالهم النهائي، كيوجدوا في 4 ديال الدقائق. الصراحة كيجيو بنان بزاف ما تشبعوش منهم، هشاشين، واهم شيء هما كيوجدوا دغيا. كنتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم، والا وصلتوا حتى لهنا كما العادة ما تنساونيش من ال like ديالكم وواحد ال commentaire زوين. اشتركوا معايا في القناة فضلا وليس امر، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد فضلا وليس امر. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo والمزيد من الوصفات. ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم. وهادو هما الحريشات ديالنا راه كيوجدوا دغيا دغيا ما كيديوش لينا الوقت. حريشه ديال الزرع ما كاينش بحالها، حريشه كتفكرنا في الطفولة. الصراحة حنا معروفين حيينا بهاد الحريشه هادي. هنايا كما كتشوفوا معايا انا هاد الحرشه ديال الحلبة كندير لها الزيت البلدية وكنرفسها على هاد الشكل هذا، راه كتجي زوينة بزاف ما تشبعوش منها. غادي نقول لكم الا وصلتوا حتى لهنا بسلامه عليكم وتبقاو على خير.